اهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ال problème اللي غادي نحاولوا نصاوبو عنده علاقة مع ال base de données و de niveau moyen. Donc ال problème سميتو second highest salary و voilà، هذا هو ال problème غادي نحاولوا نشرحوه. كيقول لك انه عندنا واحد ال base، واحد الطابلو سميتو employé، عنده جوج تاع les colonnes، عنده ID و salary و voilà. Donc بغاو يرجعوا، l'objectif هو انهم بغاو يرجعوا the second highest، يعني انه le deuxième le plus grand salaire بغاو يرجعوه و voilà. Donc le problème هو انه كيقول لك aussi الا ما كان حتى شي salaire، يعني حتى شي second، حتى شي deuxième salaire، يعني خصك ترجع null. لما كان حتى شي résultat خصك ترجع null. والحاجة الثالثة اللي خصكم ديروا عليها الانتباه هو انه يقدر يكون عندنا des duplications. مثلا في هذا l'exemple هذا عطينا 100، 200، 300، خصنا نرجعو 200، ولكن الا كانت عندنا واحد 100، 100، 200، 300، ما خصناش نرجعو 100، خصنا نرجعو 200، يعني انه خصنا éliminer les duplications، يعني الا معاودين نحيدوهم عاد ناخدو ال deuxième. في هاد le cas هذا الاول هي 200، ما عندناش الثاني، donc خصنا نرجعو شنو؟ خصنا نرجعو null. Pardon، هنايا ما عندناش، عندنا غير 100، ما عندناش le deuxième، خصنا نرجعو null. Donc اش نبداو بعد؟ اول حاجة كنصحكم انكم توقفوا الفيديو هنايا، تفكروا في ال problème شويه، تقولوا كيفاش غادي نديرو نحلوه، وعاد تجي تشوفوا ال solution باش تقارنوا الافكار ديالكم مع ال proposition ديالي. Donc اجي نبداو ساهلين، غادي نديرو select salaire from employee، يعني جبدنا غير ال salaire من هذا الطابلو ديالنا، وغادي ندير لهم l'ordre، ندير order by وغادي ندير لهم descendant، يعني من الصغير للكبير. Donc ثاني حاجة هو انهم قال لك بغاو ال colonne تكون سميتها هكا، يعني ما بغاوش ترجع salaire، خاصك دير renommer تاع ال colonne بحال هكا. ثاني حاجة كما قلنا خصهم يكونوا ما معاودينش، donc غادي نديرو distinct، نحيدو les duplications. ودابا شنو غادي ترجع لينا هادي؟ غادي ترجع لينا كاع les salaires non dupliqués، ما كاينش فيهم duplication، من الصغير للكبير. حنا بغينا ناخذ الثاني، donc غادي دير تاخذ الثاني، خصك تقول ليهم بدا من الثاني وخذ غير un élément. كي كدير تقول بدا من un certain élément، كتقول offset من هذاك ال élément الثاني هو الرقم واحد، الاول هو ال zéro. Donc كتقول من الثاني وكتقول limite شحال بغيت، un seul élément. دابا الا درنا هادي غادي تحل لينا تقريبا كلشي الا هاد le cas تاع null. انت تشوفوا درت faute هنايا. اشنو درت؟ Salary distinct، هنا راه غلط. Voilà، كما كتشوفوا راه كتحل لينا جميع les cas الا le cas ديال null. وهاد le cas ديال null اجي خصنا غادي نديرو نحلوه vraiment بغير select، ما كيبانليش انا une solution. Donc اش غادي ندير؟ غادي نشد هاد ال résultat هادي ونحطها في شي طابلو جديد، يعني غادي يكون هذاك الطابلو فيه un élément ولا والو. غادي نسميه with first element first second highest as. Donc غير شديت هاد ال résultat هادي حطيتها في second highest، ودابا غادي نجبد من هاد second highest، غادي ندير select from. الا جبت من select highest عندي يمكن نجبد غير un élément ولا zéro، يعني اما واحد ولا والو. Donc غادي ندير deux cas، غادي ندير if else، غادي ندير case. هنا كيفاش كدير if else في ال database؟ كدير case and وكدير when le cas الاول وكدير else، هي if else. و else غادي ندير le count. يعني غادي نحسب شحال عندي من élément. الا كان صغر من 1، شنو خصني نرجع؟ نرجع null. Sinon غادي نرجع جميع les éléments، هو élément واحد ديالنا. From هادي. انا راه نسيت. اجي نتيستيو. Voilà، donc جميع les cas هما كيتصاوبوا. اجي نديرو submit. Et ça marche très bien. Donc voilà، donc كنتمنى ان الشرح يكون بسيط وفهمتوا معنا هاد l'exercice تاع اليوم. عافاكم ديروا لي واحد like وديروا واحد subscribe la chaîne باش انكم تشوفوا les vidéos الجايين، aussi ان باش les vidéos ديالي يوتيوب توريهم الناس الاخرين. Voilà، كنشكركم بزاف ونشوفكم في الفيديو الجاي.